بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنشرح طريقة تغيير الحساس الخاص بالغسالة توشيبا فوق أوتوماتيك. الحساس ده يا جماعة لو بايظ أو عليه أتربة أو مقطوع لأي سبب من الأسباب بيكون من الأسباب الرئيسية اللي بيخلي الغسالة تتوقف عن عملية العصر. فتابعوا معانا إن شاء الله، هنشرح إزاي نفك لوحة التحكم وإزاي نغير الحساس بكل سهولة. ما تنسوش لو أول مرة بتزور قناتي ما تبخلش بعمل لايك واشتراك للقناة. لما الغسالة توصل لمرحلة العصر تكون في مشكلة في العصر بيظهر الرمز ده قدامك اللي هو E2. أول خطوة بعملها ببدأ أرفع غطا الغسالة زي كده. هنا في مسمارين ماسكين لوحة التحكم، ادي واحد ادي التاني اهوتي، وعليهم كاوتشة. هبدأ أجيب مفك وأبدأ أخلع الكاوتشة ديت وأبدأ أفك المسامير. طبعا أنا حاطط الشحم عشان خاطر أحمي المسامير دياتي من الأملاح أو الصدى. هبدأ أفك المسامير. الخطوة اللي بعد كده ازاي افك او ازاي اخلع لوحة التحكم ديت. زي ما انا واقف بالظبط كده اهوتي، هبدأ اضرب من اليمين للشمال في اتجاه ميزان المية اللي هو واضح قدامكم اللون الاصفر ده، وابدأ اضرب ببطن ايدي. ما استخدمش اي شاكوش او اي مفك لان ممكن اكسر لوحة التحكم. وهبدأ اضرب زي كده بالظبط في اتجاه الميزان. تمسك كده. طيب تبدأ ترفع كده. هو ده الحساس. هبدأ حساس هنا، هبدأ في مسمار هنا ماسك الحساس، هبدأ أفك المسمار ده وأبدأ أزج الحساس بالمفك زي كده. بعد كده هبدأ أجيب مفك رفيع كده وأبدأ أدخله هنا وأبدأ أفك السوكت ده أو الكليبس ده اهوت. وارد جدا يكون الكليبس ده مهزوز، ابدا افك الكليبس زي كده بالظبط وابدا اركبه تاني وابدا اشغل الغساله. لو الرمز اختفى يبقى كده حليت المشكله. او ممكن يكون عليها اتربه او الحساس عليها اتربه، ابدا انفض الاتربه دياتي وابدا اشغل الغساله. وممكن يكون الكابل بتاع الحساس مقطوع لاي سبب من الاسباب، ابدا اجشر السلك وابدا اربطه مره اخرى واحط عليه حته بلاستر واشغل الغساله والغساله تشتغل. اخر حل لما ما بيشتغلش كل الحلول دياتي ابدا اغير الحساس. بعد ما غيرت حساس ازاي اركب لوحه التحكم مره اخرى؟ ابدا الف لوحه التحكم زي كده بالظبط. طبعا انتوا فاكرين انا ضربت عشان افك لوحه التحكم ضربت من اليمين للشمال. انا في الحاله دي هعمل العكس، بس قبل ما اركب لوحه التحكم دي تخلي بالك من حاجه. انا عندي هنا في لوحه التحكم 4 بنز وليهم فراغ تحتيهم بالظبط في جسم الغساله. هبدا اظبط البنز ده على الفراغ ده وابدا اضغط عليه بالشكل ده زي كده بالظبط. الحم معايا. وابدا اضرب على لوحة التحكم من الشمال لليمين زي كده بالظبط. وابدا اجيب اول مسمار وابدا اربطه بالمفك. بعد كده اجيب حته الشحم واحطها على المسمار من اعلى عشان خاطر احميه من اي املاح او اي ميه توصل له. وبعد كده وحبيت افك الوش مره اخرى ولقيت المسمار مصدم، ما اضطريش افوره باي شنيور زي ما حصل معانا قبل كده اهوت. وابدا اجيب البلاستيكايه او الكاوتشيه وابدا احطها على المسمار وابدا امسح باي منديل. برضه نفس العمليه هعملها في المسمار التاني زي كده بالظبط. كده يا شباب احنا شرحنا خطوه خطوه ازاي نفك لوحه التحكم وازاي نغير الحساس بخطوات بسيطه. لو حسيت انك استفدت حاجه
ما تبخلش بعمل لايك واشتراك للقناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.